السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيامي أيام ضي وذوبتهن بليلة هم، ووضح كل شي وبانت يمك أسراري، وأمنتهن وأمنتني، بعدنا ما زعلنا، شو شفت منهن كوم أسرار يم جاري. عساني ما قلت عندك ولا جايب إلك طاري، تبس شفت غيظ لو ينذكر اسمك، شوف ينعدم يعلم الباري، وحرقه بيه لو شط العرب يمشي على طول ما يقدر يطف ناري، وانت يم شمات تدلل اسراري، والحلوه بروحك ما راح تصدفه، وبابك كنت من تجي الدفرة احذرك من تجي هالمرة دق بابي بكل هداوة، ومن تدخل تحفه. ضيف الجاي عندي يتعزز، وجفوف غيري ما تصل يم جفه. اذا ما تحترم نفسك انا اللي احترم نفسي، عيونك كلش حلوة بس حيل صلفه. خجل روح وكح، كومة بشر دواهم طرد مني البيت، بس مستحاي عنهم يعفى. برد بس يا برد فزعان من كل شي لحضنك معتني، عاشق قصد ولفه. وقتها من قلت بطران قلت لك جرحتني مو صعبة، قلت لي عود تشفى درت وجهي، والخذلان أطول من عركتي وسنين العوز، بس حكايتك كانت حيل كلفة. وراي سمعت صوتك قلت هلبت كسر قلبه وجا للصلح يمت شفه، اجا بس من اجا قال لي برد جرحك، وانا هم بردت ما عنده حل لازم اجرحك، وعلى حرورة صوابك الدفة. بروح الغلط يمكن كنت من انجرح افتك خيط جرحه واشد نسفه. معزتك مو مثل الاول وانت زين تعرف، من علي خشمك عود شلته، من بعت يمهم شكوشين شرى، بس الثقل يم جيت بعته، لين تدري انا برخص ثمن ما اشتري المبيوع، عند اساسك بس ما اعرف من انت. سلامة.